السلام عليكم يا شباب. ايش هذا؟ على الطريق. يا طريق هلا، روح روح. في زحمة. روح. كونوا جاهزين يا جماعة الاعلام. المرة الماضية قبل ما يجوا الناس يشوفوا، انتم جاهزين وحاطين حالكم. بدنا نعطي صوره مسرحية نظامية، نقنع العالم بهالشيء هذا تبعنا احنا، بهالشيء بدنا نساويه. جماعة الوين؟ جاهزين جاهزين. تكونوا جاهزين حالكم كل شيء، ما بدنا نحن الخلق الضحك، اللي بنعطي صوره حقيقية لهالشيء. كيف نخلي امريكا تضربنا؟ ما لنا غير هيك، نعمل مسرحية نظامية. جاهزين. وانتم جماعة الخريطين ما بدي اكون جاهزين، يعني قدموا دور نظامي على اكمل وجه. وانت يا مصاب قوم فرجيك كيف تسوي الدور. اعطيه تعطيه حقه بالدور. يلا قوموا صحوا نشوف. صحوا. فهمتوا علي؟ فهمتوا علي؟ بدنا دور نظامي، مسرحية نظامية. بدي يعني العالم تقتنع انه هالشيء صح. فهمتوا؟ السلام عليكم. ان شاء الله معنوياتكم عالية. شعارات الشغل جاهز وكل شيء جاهز، والشغل كله على اكمل وجه يا باذن الله، وباذن الله منصورين. رح نحطوا معاكم كل واحد يعرف شغلته شوي. الحمد لله كله شغل نظامي الحمد لله رب العالمين. الحمد لله. يلا حط. يلا توكلوا على.